صباح الخير يا وليدي. صباح الخير يا يما. كيفاه راك طيب في القهوة يا وليدي؟ كون نوضتني انا نطيبها. علاه انت راك تخدم وتعيا؟ معليش يا يما، راني موالف، عندي 6 شهور وانا وحدي في ذي الدار. وزيدي اليوم ما بغيتش نروح نخدم بكري، بغيت نشرب معاكم القهوة. صباح الخير يما. صباح الخير خويا العزيز. Ça va؟ ايه يما، ما قلت لكش شفت هذاك رضوان اليوم بكر ونض بكري، بصح ما باش معاه. رضوان ناض بكري وخرج برا. لا واه، اليوم يدير لنا المشاكل. وليدك كنت عارفه، انا شفته يمشي ويدير هكا. خليه خليه عليه هكاك باش يوالف، والف التفنيين. هنا الخدمة على راسها يما. المهم انا نروح نقرا. Bye bye. اللي الاول bye bye. شت كيف المدينة ما دارت فيهم، راهي بدلتهم يا وليدي. معليش خليها يما bye bye، شي قالت ما قالت والو. هي يما بخير على خير معاك. تبقاي على خير. بقيتي غير يما انت بتبداي تقولي bye bye في الجاية. هات الهنا. فوت خصك لي كامل ما voiture. شكاين شاتلت واش من البصله درتها؟ كل يوم تحكي على الجوارين. انا قلت لكم قلبي كان مخبرني اليوم يجيب لنا المشاكل. خلاص سكتوا عليا، ما صرا والو ما صرا والو. سمحوا لي، انا السبانه اللي قصتو عنا هو السبه، هو اللي جا في طريقي وخص لي ma voiture جديدة. شي كاين؟ شي درتي يا مصيبة؟ شدك للطفله بهدتني مع السيد، ودوكا اش نقول له؟ الله غالب تقدرت. في الحقيقة كنت باغي نقول لها صباح الخير وجه الخير، وانا وجهي كاع ما يجيبش الخير. هي مسكينه ولا لا خاطيها. ما على باليش كاع واش صرا طاطا، وما تخافيش رجلو دارت برك، هذا ما كان. عطيني نشوف رجلك، عطيني. هاك قص لي ذاك الثروة كبير. هلا واه، انت بلاصتك في الدوار، ما نزيدش كاع نجيبك هنايا بمشاكل. بعدوا عليه والله نكمل لك الكرعه الثاني يا لطيف. خليك منه خليك منه، راك عارف عقليته كيفاش داير. وانت شوف تزيد تعاود تدور بالسيده هي الثانية تاعك. لا اله الا الله محمد رسول الله. يا لطيف. رحت. يا ماما يا ماما يا ماما انا بسيط يا ماما يا ماما يا ماما انا بسيط يا ماما يا ماما يا ماما. بهدلتوني مع المراة، وش هذا الحس؟ ماما انا بسيط اليوم ندخل الحبس يا ماما. واش دخل الحبس؟ بعيد الشر على بنتي. واش كاين؟ واش درتي؟ ولد جارنا رضوان. كنت راجعه، كنت رايحة ضربته بالطوموبيل. ما صرا له والو ياك؟ على باليش على باليش يا ماما بسيط يا ماما. دوك نعيط لصالح. ماما نبات في الحبس. اسكت عليا. نقول واش دار لك انا؟ اسكتوني نعيط باباكم. شربيتي تموتي شرب. ما حبش تريبوندي بصح كي يجي نوريك. Oui صالح وين راك؟ نسحقك دوك تجي عندي. ازرب ازرب. ايه صح ما طولش. او جي باباك ما تقلقيش. دخل الحبس يا ماما. ايه باينة كيفاه ما تقلقيش. دخل الحبس. زيدي شربي. لو كان غير تهمت فيك وريبتك ذيك الفيكوره تاعك بعدنا بنات الناس. ودي ما يصرالي والو، انا كيما العاود ديري عليا حيط ونوض normal. وزيد هذا القماش اللي داروا لي، اول ناحية الدور راني نحس روحي normal. خيتي الطبيب كي داروا لك هاو يلعبوا؟ يا ولدي الطبا كاع راهم يلعبوا كيما الفاهم تاع وليدك، ها بغاو يعوقوا لك راعي داروا لي ديك المطار. نحيه ولا نطيح في البحر، انا déjà نهبط للقهوة نريح منك ومن امك. يا خيتي نحاه من نيتو. هاو من نيتي، هاو شوفي كي راني لاباس بيا، هاو قلت لك بلي الطبا هذو غيزيدوا عليها وخلاص. لا واه مريض والله الا مريض. اسمع راه قال لك خوك معليش، بصح المرة الاولى والثانية راه صبية غير نبح فيك تصالح النعاج. هاني نقول لك نرجع للدواره يا ودي. انا نخمم نروح لاسبانيا، الناس تافونسي قدام ولا تافونسي l'arrière، قال لك راهي حاكمه ثم. تا وجهك اسبانيا يا وجه الهم. يا جاري اسمح لي، الطفلة راهي في حاله وخفت عليها. يا ودي انتم ما سمحوا لنا، ما كاين والو، ربي جابها واش ندير؟ يكرع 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 يكرع. انا خايف نفوت حياتي في هذه ال chambre، ما تمسنيش. واش كاين؟ وغير كنت لاباس بك، خليت اخوك الطبيب راحوا تبصبص عليا. عوزت عليا الحال غير دروك. ما تمسنيش، زعما كنت معاون نلعب في الريال. هذا مالو ما تقلقش، نديك للدار ونتهلا فيك تولي لاباس بك. ايه استناني راني جاي. تبهدايلي. هاي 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 هاي. ايوه انا جايبه بنتي روحي. هاي قولوا لي ماشي خاصة وحده؟ واه دخلت في الجو. كل شنو؟ لا لا راهي في ال chambre، هي حكمت الحمى مسكينه. هاي مريضه هاي، انا ثاني مريض انايا. نقول لك كيفاش تحس في روحك؟ قولي لي احكي لك حياتي. اني هايل كي راني مقابلك. قلت لك راني عيان، غير نوض تحكمني الدوخه. دوكا ما تشكيش بيا ياك؟ اي كراك. اي قولي شرب باغي اللي في قلبك نجيبها لك. شوف نقول لك شاني باغي ايه؟ قلبي راه في البنان، جيب لي شوية pistache، وراني باغي ناكل ساندويتش وناكل انستغرام. application هذا. اي على بالي تبع في ال marché couvert. زيد راني باغي شري لي cache-nez، شتا كاع ضرني في العمق. وزيد جيب لي اركات الى ظهر لك اركات بزاف. انا والله ما نطمع. لا يشيلك باطمه خير. زيد نقول لك عمي صالح ولا خلاص؟ زيد نقول كيما نبغي. ايه جيب لي PlayStation. لا زوجو خير. طافا والله زوجو خير. نجيب له PlayStation. وزيد نقول لك ثاني جاني باغي. لا راني خلي علي قلبي بزاف خلاص. خليها غدا ان شاء الله نكملوا. واش رضوان وين؟ زل عليك. هذا بديت الريح شوي. واش كاش ماكله معاك؟ ها؟ نشوف فيك راك مليح. اي كراي اي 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 كراي اي كراي. مشي راهم يعيطوا لي في الدار واقيلا. لا راهم يعيطوا لي. دارنا يعيطوا. ايه دار. مهبول.